السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد مع سلعه جديده. يلا انا بديت كنغوت باش تسمعوا الصوت مزيان. شي كيقولوا لي في التعليق ما كتسمعش الصوت مزيان. انا ديما الجديد، ها سلعه جديدة دخل. هاد التشكيلة ديال الله جا اليوم الصباح مع ال taille ديالو كاملين من ال M لل double XL. ها الشكل كي داير، كيجي بال serré، كيجي ال serré هو حتى الاخر. ها انتم الشكل ديالو في هاد ال serré، في هاد اللعبات. يجي بجيام ديالو، شوف راه سخون، راه ديال البرد، هادي سلعه ديال البرد. السروال اللي هو هذا، انا السروال سلعه سخونة بلا ما نهضروا عليها، فيها 4 د اللوينات و4 ديال الطايات. فيها هاد اللون هذا اللي هو الخضر، فيها هاد اللويه اللي هو القهوي، هاي باكية باقا مسدودة. هاد القهوي هذا فيها الكحل كامل، كتجي فيها الابيض، كيتبدل غير اللون ديال الشراطي، كيتبدلوا اللوينات. فيها الكحل هذا وفيها هاد الزرق، فيها حتى هاد الزرق مع الطايات ديالهم كاملين. قبل ما نقول لكم الثمن ونكملوا الفيديو، ما تنساوش ديروا الاشتراك اللي كنتم مازال ما درتوهاش. بالنسبة للناس اللي جاو جدادين مرحبا بكم، ما تنساوش تخلي معاك واحد الاشتراك وواحد ال like وواحد ال partage، شي تعليق. النمرة راه هي تخليوها في التعليق، كتب في التعليق اي حاجة، المهم ما تخليش تعليق خاوي. هادو هما اللوينات اللي فيها. وكاين حتى هاد الشكل هذا. هذا بالنسبة للثمن نقول لكم بعد الثمن دابا ننساه، 130 درهم هذه الثمن ديالها. الاخرى هذه هذا واقيلا peignoir، نحلو دابا نشوفو. السلام، اي جبنا نفتحو لكم هاد اللوين هذا، اللوين الموف. الموف ديالها. المهم ال peignoir اللي هو هذا، ديك الساعة نوري لكم البوس. السروال ديالو هو هذا، عفوا deux pièces، هذه ماشي بالسروال، بيجامه طويلة، بيجامه طويلة ديالها deux pièces. بالنسبة للثمن هذه 190 درهم pièce الجملة كي دايما. واتساب الناس اللي داخلين في واتساب انا نقول لكم تما الثمن، الناس اللي جدادين راه النمرة تلقاوها في التعليق ولا في فيديوهات الاخرين كاملين فيهم النمرة ديالي، راه كنقول فيهم النمرة. كاين شي تعليق فيهم حتى هما النمرة. المهم فين ما مشيتي في القناة ديالي تلقى النمرة ديالي تما. وراه كاين حتى فيديوهات ديال البانطوفات، ديال البانطوفه، ديال البيجامات ديال الدراري الصغار، ديال الولاد، ديال البنات، ديال الرجال، ديال النساء، كلشي كاين. المهم كاين هاد الموف هذا، كاين هاد الصفار هذا لوين الصفار، وكاين هاد الزرق، كاين هاد السومو هذا. كاين حتى هاد كالشيرة، المهم داير بحال الاحمر تقريبا، احمر مغلوق. ها اللوين ديالو، اللي بغى شي حاجة مرحبا. متنساوش تخليو هاد الاشتراك باش يوصلكم الجديد، راه ديما كنحط جوج فيديوهات في النهار. واللي بغى شي حاجة واحدة اخرى راه موجود السلعة، موجود عندنا بانطوفات، عندنا بيجامه الملابس الداخلية، عندنا داكشي درقيق بحال ال données ب short، بحال ال données بوحدو، بحال الشكيلات هادي. المهم دخلوا فيديوهات راه تلقاو تما كلشي. اللي بغى شي اي حاجة مرحبا. وان شاء الله راه غادي ندير لكم ال solde، راه كاين ال solde، راه حطيت فيديوهات ديال البيجامات ال solde، ومازال الفيديو اللي مراد ان شاء الله يكون ديال ال solde ديال البيجامات ديال 65 درهم يكون.